شوف هاي، شوف هاي، شوف شوف النسوان ايش دا يسوون، شوف الاقفال، شوف. جديد. شوف الاقفال. هذا مطلب جديد. ما يطلع. لا اله الا الله، شوف هاي، احنا هسه بالمقبره. يعني ليش احنا ليش؟ وطبينا المقبرة هيك نريد نشوف، وهاي مو خطايا. وشوف النسوان، شوف النسوان ايش دا تسوي. يعني ليش؟ شوف. مو خطايا هاي البنية ما تتزوج. على ما اموت. ليش هيك؟ لما اموت بالقفاله. لا اله الا الله، شوف ذني فتحناها، نشوف هاي القفاله، شوف. طبعا هاي شوف القفاله مشت دا، شوف ذني. على هذا يعني صورني ابو جاسم، هذا القفل يعني جديد، ما صاير له هواي، والله العظيم شوف. جديد، زين لولا. هذا يباشر بال يعني- على الممية مسؤول تفجيرات. فتح المفخخات والحامضيات. هذا جديد، يعني بعد هذا جديد. هذا القفل ما يطلع منه الا حمزة. زين الباشر ما لا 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 والديك، ما احنا بالمقبره. ما ادري شو يسوون بها اخوي. ما داير ما دايرنا، شوف شوفوها. ما تخلص. وهاي النسوان قفاله هواية. يعني هذا القفل جديد ولا ابو جاسم؟ لا، جديد طبعا. والله جديد هذا. شوف. هسه هذا عمل مال هسه. شوفوا. يعني شوف. شوفوا، لا اله الا الله محمد رسول كل الزلم. الله. كل الزلم. عساها بخت شين، ليش هيك تسوون؟ يعني هسه هذا يبين شاب والله. إيه، عفوا. شوف سبحان خطيه. اللي يسوي. إيه. يا أبي، شوف هذا ما ادري ما شنو. شنو؟ هذا علاوه هذا. وين جيبه؟ هذا العظم؟ العظم هذا. والله ما ادري. والله مال هدهد هذا. مال هدهد. شوف شوف شوف. مال جريري. افتح حبيبي، افتح الاقفال. بس هذا ماكو هذا ترى. ما- ما ليش. أديك ترى هاي ماكو هالشي ترى. هذا حوض، هذا الخشم. حوض، الخشم. حوض. والله الخشم هذا. هذا الخشم وهذا الراس وهاي القرون. الخشم مال باتش، ايش بيك الخشم؟ لا عم، وين؟ هذا حوض، هذا حوض والله. هذا الخشم. ابو القش لو خشاف. يعني شو تقول للبلوك؟ والله العظيم ناس بعد لا عندها الله ولا تعرف عباده ولا يطلع لنا واحد هسه كم منهم قفل هسه. صار؟ عم حسبون، هذا واحد. هاي سلسلة هذا قفل اثنين. حتى ما قفلته. شوف. طلع. شوف شوف شوف. جمعون جمعون يا ولد. عمي ليش ايش تسوين؟ ليش مو هاي بعد كم باتشه؟ هاي باشه واحدة. كله الدور باشات. وهاي الثانية. ابو محمد. وهاي الثالثة، وهاي من غيرك جو. شوف، لا اله الا الله. والله ما يصير، حرام عليك امهاتنا. اي والله. والله العظيم خطايا هاي. عم لا والله مو امهاتنا، لان ما يعرفن الله. يعني لا انا احب لي وحده وقفلوا علي هذا القفل. ليش؟ لو يجي ليش؟ حمزة ما.